شوف هذول واقفين الحين، يشيلون من هذه، يجمعون الوسخ ويحطون في التاكسي، وهذا صاحب التاكسي. هاي ياخذون من الزبالة ويحطون، والحين يبيعونهم. شوف عاد شنو فيه الاغراض اللي ماخذينهم. شنو في هذا بابا؟ شنو في اغراض هذا؟ ها؟ من وين ياخذ ملابس هذا؟ ها؟ شنو؟ ادري من وين ياخذ هذا؟ قصور؟ زرا؟ من قصور ها؟ اللي ماخذينه هذا التاكسي داخل بالدبه يطلعونه. هذا بطلهم في مقرن.